السلام عليكم، شراكم؟ شراكم كامل بخير، تكونوا كامل لاباس. جيتكم ب une nouvelle vidéo. كيما راكم تشوفوا، la vidéo تاع اليوم راح تكون un mini vlog هكا شوية شويه. ديتكم معايا القداره باش تشوفوا معنا الشواده ولا القروطه، كل واحد واش يقول لهم. حبيت هاد la vidéo كنت صورتها déjà من قبل، mais ما كنتش مونتيتها، قلت والله ما نخليها تروح هكذاك. alors حبيتكم تشوفوا هاد المناظر الطبيعية الهايله اللي كانت اكثر من رائعه، وتشوفوا الطبيعة على حقيقتها. برك خسارة كانت الطريق بزاف مكسرة وشوية ماشي متهلين فيها، sinon كان يتهلوا فيها راح تولي وجهه سياحية بامتياز، وانا نضمن لكم هاد الشيء. على كل حال رحنا مع العشية جوية 3 هكذاك، دانا بابا و aussi مع صاحبو، نوجههم تحية من هاد la vidéo. كانت خرجة بزاف هايلة malgré هاد الشبوبية اللي كنت تشوفي فيها، واحد البرد بزاف بزاف، كان البرد قريب جمدنا، mais خرجت تستاهل la vérité. خليكم تشوفوا تكملوا la vidéo ونولي لكم. après ما كنا لعبنا مع الشواده وكلناهم et tout، ولينا، وكي ولينا ديسيدينا نروحو ناكلو برا. alors رحنا لبن يونس، الناس اللي يكونوا بومرداس c'est sûr يكونوا يعرفوها، واللي ماشي بومرداس نهار يجوا لبومرداس يروحوا ياكلوا فيها. مع هذاك البرد كنت ميته بالجوع. alors كوموندينا les frites poulet كما كتشوفوا، الحماس، وهنايا هاد الطاجين المغربي. شهيتكم في الجنه، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo وحوستوا معايا، نحيتو على خاطركم، surtout الناس اللي مرض كورونا ومقعدين في الدار. ان شاء الله يا ربي يكونوا شغل نحاو على خاطرهم معايا. تهلاو في روحتكم بزاف، وكما نقول لكم دائما في la fin تاع la vidéo، ما تنساوش j'aime، commentaire، واللي ماشي مشتركين ودخلوا pour la vidéo pour la première fois اشتراك. نحبكم بزاف، bye.